خالد بن الوليد سيف الله المسلول. خالد بن الوليد سيف الله المسلول. بينما كانت المعارك تدور على أشدها فوق أرض البلقاء بالشام، كان النبي في مجلسه بالمدينة مع كوكبة من أصحابه، وقد اطمأنت نفوسهم وجلسوا يسمعون حديثه المبارك. وفجأة والمجلس مشمول بالطمأنينة والحديث مسترسل عذب، صمت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأذبل جفنيه، ثم لاحت في عينيه علامات أسى. جعلت الصحابة يتطلعون إليه في دهشة وأسى وقلق يكاد ينطق من بين الشفاه. وتحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أخذ الراية زيد فأصيب، ثم أخذ جعفر فأصيب، ثم أخذ ابن رواحة فأصيب، حتى أخذ الراية سيف من سيوف الله حتى فتح الله عليه. وإليكم القصة. ذات يوم من أيام السنة 8 من هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، دعا عليه الصلاة والسلام الحارث ابن عمير الأزدي أحد صحابته المجاهدين، وحمله رسالة إلى أمير بصرى، وهي مدينة قريبة من دمشق. فانطلق الحارث بن عمير رضي الله عنه حيث أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعرض له رجل في مؤتة يسمى شرحبيل بن عمرو الغساني، فقال له: إلى أين تريد؟ قال الحارث: إلى الشام. قال شرحبيل: لعلك من رسل محمد؟ قال: نعم، أنا رسول محمد إلى ملك بصرى. فأمسك به شرحبيل وأوثقه بمصاحبة رجاله، ثم ضرب عنقه وقتله في مؤتة، ولعله كان الرسول الوحيد الذي قتل من بين رسل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما علم رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك أمر الناس فتجهزوا وتهيأوا للخروج، وأمر عليه الصلاة والسلام زيد بن حارثة قائدا لهذا الجيش، ثم قال: عليكم زيد بن حارثة، فإن أصيب فجعفر بن أبي طالب، فإن أصيب فعبد الله بن رواحة، فإن قتل عبد الله بن رواحة فليرتضي المسلمون بينهم رجلا فيجعلوه عليهم. انطلق زيد بن حارثة على رأس جيشه بعد أن عسكر بالجرف، وهو موضع على 3 أميال من المدينة باتجاه الشام. انطلق على رأس 3000 مقاتل بعد أن ودعهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأوصاهم. ثم مضى الجيش ومضى معه خالد بن الوليد حتى نزلوا مؤتة، فلقيتهم جموع هرقل من الروم، وكانوا قرابة 100,000. وكيف السبيل إلى هؤلاء وعدد المسلمين لا يتجاوز 3000 مقاتل؟ لذلك فكر بعض المسلمين في الكتابة إلى رسول الله ليخبروه بعددهم وعدتهم كي يمدهم بالرجال، أو يأمرهم بأمره فيمضوا على السمع والطاعة. ولكنهم في النهاية اختاروا طريق الشهادة، والتقى الجيشان، جيش الروم يملأ الأفق 100,000 مقاتل على رأسهم هرقل، وجيش المسلمين 3000 مجاهد. ولننتقل إلى أرض المعركة لنرى الصورة عن كثب. فما أن سقط آخر الأبطال 3 وهو عبد الله بن رواحة، حتى صارع إلى اللواء ثابت ابن أكرم،
وهو صحابي شهد بدرا والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال: يا معشر المسلمين، اصطلحوا على رجل منكم. فقالوا: أنت. فقال: ما أنا بفاعل. فاتفق الناس على خالد بن الوليد، فمضى ثابت إليه قائلا: خذ اللواء يا أبا سليمان. فقال خالد رضي الله عنه في تواضع وصدق: لا، لا آخذ اللواء، أنت أحق به، لك سن وقد شهدت بدرا. فقال ثابت: أنت أدرى مني بالقتال، والله ما أخذته إلا لك. فنزل القائد الفذ سيف الإسلام على رغبة صاحبه وبيعة الناس له، واعتلى جواده ونظر نظرة سريعة، فوجد العدو كثرة وغلبة، سقط على أثرها الكثير من الأبطال من المسلمين، ولم يجد بين يديه ما يجعله يفكر في استمرار المعركة حتى النصر، فإن هذا الجمع المبارك لا بد وأنه هالك أمام هذا الجيش الجرار الذي يأتي موجة بعد موجة، وكل موجة قوامها 5000. فقرر مواجهة هذا الاندفاع والمحافظة على أرواح الرجال لموقع آخر. لم يفر ولم يأمر بالفرار، وإنما عالج الأمر باستمرار المناوشة والقتال، حتى وجد ثغرة في صفوف عدوه اندفع من خلالها منسحبا، ومعه جيشه سليما معافى، ويعود أدراجه إلى المدينة. ويتحدث عن هذا اليوم فيقول: لقد اندق في يدي 9 أسياف، فما بقي في يدي إلا صفحة يمانية. ولما عادوا هؤلاء الأبطال إلى المدينة وتلقاهم الرسول صلى الله عليه وسلم، لقيهم الصبيان يشتدون، ورسول الله صلى الله عليه وسلم على دابته، وجعل الناس يلقون التراب على الجيش ويقولون: يا فرار، يا فرار، فررتم من سبيل الله؟ فيقول صلوات الله وسلامه عليه: ليسوا فرارا ولكنهم الكرار. وقد خسر خالد رضي الله عنه في هذه المعركة 13 شهيدا، وهي خسائر قليلة بالمقارنة إلى ما كان في مواجهة هؤلاء الأبطال. وأثناء المعركة كان النبي في مجلسه مع أصحابه، صمت صمتا طويلا وأذبل جفنيه، ثم لاحت في عينيه علامات أسى، وقال: أخذ الراية زيد فأصيب، ثم أخذ جعفر فأصيب، ثم أخذ ابن رواحة فأصيب، حتى أخذ الراية سيف من سيوف الله، حتى فتح الله عليه. ومنذ ذلك اليوم أصبح خالد بن الوليد سيف الإسلام، فقد أطلق عليه رسول الله لقب سيف الله، سيف الله المسلول. فمضى هذا السيف يضرب الشرك في مواطن كثيرة. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رزقنا الله وإياكم الإخلاص في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.